بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا لاري ديرجونس. هاد لاري ديرجونس كاين فيها ديفيغوي يابل اونتيرون، هي هادي الشيمه ديالها، هادي كتجبد، وهادي ديفيغوي اون تورنون، ديفيغويابل اون تورنون، يعني هادي كدورها بحال هكا، الفوقانيه كتجبدها، هادي كدورها بحال هكا، لاري ديرجونس. وهذه فيها واحد الساروت ديال فوياج اكلي، يعني بالساروت مفتاح، شتيها ها فوق منا، اش السين ديالها كي داير، اش قال لك هنايا لو بوطون بوسوار داري ديرجونس est un bouton pour coup de poing، واحد بوطون كو دو بوين، في واحد الكو دو بوين ديال ليد سي لارج زون et qui permet de l'enclencher. هاد لارج زون كتبيرمي، كتسمح بانها ديكلونشي، تقطع اون دونون ان كو، كتعطي واحد ان كو دو بوين، واحد الكو دو بوين باليد، هاهي كو دو بوين هادي ليد. إلي لو دو كولور روج، اللون ديالها احمر، هاهو كولور دي بوطون داري، كولور بوطون داري ديال التوقيف، هما ديكلونشي ان ناري، يعني ملي كديكلونشي ان ناري كتسد ديرجونس اللي هي هادي. ني با ني با انودي، قالك ماشي محل الصدفه، il fait suite à un incident à un danger، يعني كيحمي من الخطر. il est rare que le système puisse، قالك من القليل que le système puisse، النظام puisse être remis en service à un intervention. intervention هي دغيا ان انترفونسيون، دغيا تجيو سميتو كتسمى انترفونسيون وتسد هادي قبل ما يوقع شي خطا. ان انترفونسيون دان سبيسياليست، بلا ما يجي شي سبيسياليست، شي واحد اختصاصي، هادي بلا ما يجي هو يدير سميتو، انت تقدر دير بحال هكاك. اجون مانتونونس، واحد لاجون ديال المانتونونس، سي سيرفيس دو سيكوريتي، سيرفيس ديال الحمايه. selon les consignes de sécurité et les risques encourus، هذوك الاخطار اللي مكورين، لو شوا دي بوطون بوسوار داغي دورجونس، لو شوا اشنو كتعزل بوطون بوسوار داغي دورجونس ne portera sur un bouton كما قلنا déverrouillable اونتيرون. هذا ان بوطون ديفوياب اونتيرون اللي هو هذا كتجبدو اونتيرون، كتجبدو ياك. ان بوطون ديفرويابل اون تورنون، هذا كدورو بحال هكا، هذا ها هو الشيمه ديالو. ان بوطون باغ كليك، هو هذا بالساروت بالمفتاح، ها هو شتيه كدير ليها بالمفتاح، ها هو. Afin d'agir sur l'alimentation d'énergie، afin d'agir de l'alimentation énergique، الطاقة، l'alimentation ديال الطاقة. le contact électrique، contact ديال الضوء est normalement fermé، مسدود ها هو ياك. on peut adjoindre un second contact، يعني نقدروا نديروا واحد كونتاكت اخر نورمالمون اوفير، يعني راه فيها هي نورمالمون اوفير، راه فيها المفتوح وفيها المغلوق. ها المغلوق، ها المفتوح، ها المغلوق، ها المفتوح، ها المغلوق، ها المفتوح، ها المغلوق، ها المفتوح، يعني فيها اللي نورمالمون اوفير محلول، ديال فويابل اونتيرون، عقلوا على هاي.
هذه اونتيغون كتجبد بحال هكا، هي هذه الشيمه ديالها. وهذه اونتورنون كدور، هذه كدورها بحال هكا. وهذه بالساروت، هذه بالساروت بحال هكا. دونك هذا هو التعريف كامل ديال لي بوطون. عندك هنايا هذه كتجر اونتيغون، الغوياب اونتيغون، هذا لا غيديرجونس، السين ديالها بحال هكا كتجبد كتيري بحال هكا. وهذه اونتورنون، ها السين ديالها كيدير بحال هكا كدورها بحال هكا. وهذه اكلي، هذه بالساروت ديال 3. شحال شفنا هنا من اغيديرجونس 3، وحده كتجبد كتيري، وحده كدور بها بحال هكا، والاخرى بالساروت. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.